رح تقولوا لي شكلك بكيانة، وأنا حقلكن من شوي كنت عم بحضر حفلة جاستن كوتشيلا part 2. اليوم كمان كان عنده حفلة. بصراحة no comment، أبدع. قد ما بدكم tutorial ات. واشتريت شوية أشياء كمان من كيكو، هيك lip tint سمعت عنهم، فنجربهم مع بعض واعطيكم رأيي. فبيضاين لفترة أطول، okay؟ وأنا أكره ما عندي إني أقعد جدد الحمرة وأنا برا، بنسى وما بكون إلي خلاق. فال lip tint يعني بيطول وكتير long lasting يعني. فجبت ثلاث ألوان، وجبت كمان أشياء تانية حافتح معكم، بس بدي أفرجيكم الثلاث ألوان اللي جبتها. هاي كمان، yes، okay. so أول وحدة 107، ححط لكم أرقام هون مشان إذا حبيتوا شيء. okay، هذا هو، تمام، بيكون هيك حلو اللون، كثير حبيته، وشوفوا ما بينشال. okay، هذا اول واحد، هذا 107. الثاني جبت 111، اغمق بشوي، كمان لونه حلو. هي الثاني، okay، شوفوا اللون كتير حلو، و على pink بس كمان ناعم يعني. هذا كتير حبيتهم، حسيت كتير الوان daily وحلوه. okay، فهدول ال lip tints اللي جبتهم. هلا في lip line بس بدي افتحهم. جرحت اصبعتي، جرحت اصبعتي. okay، راح روح بس مسح الجرح وارجع لكم. هذا هو الجرح، ما علينا، غميق شوي بس عادي عادي، it's okay. المهم نكمل. فجبت كمان نوعين lip liner، ما بعرف شو الفرق بين ال lip liners اللي جبتهم التانيين، بس حكت لي انه هدول every day. فجبت لونين غامقين كمان حفرجيكم اياه. so هذا اللون 31 يلي هو هاد، okay، وجبت هاد الثاني يلي هو 34، لمسة pink. وكمان جبت what is this eyeliner، okay، 505، فرجيكم اياه، velvety 505، و شوي metallic. هاي كحلة جوا العين، صحي sorry، هاي كحلة جوا العين. جبت بني بس فيه رصفة، okay. واخر شي جبت lip gloss، gloss بيلبق مع ال lip liners اللي جبتهم، كتير حلوين، حفرجيكم اياه هون. لكل لون ما احلى، كتير حلو. so سريعة سريعة فرجيكم عن جد روتين كتير حلو خفيف مناسب لكل يوم. فإذا عم بدكم تلاقوا يعني روتين يناسب، اعمل هذا الشيء، بس كتير حركة حلوة جربوها. okay، so بدل ما نستعمل concealer كل يوم نستعمل BB cream خفيف، okay، ما بيعمل خطوط، ما بيعمل cakiness اخر النهار، بيضل هيك glowy وبنفس الوقت مدموج، يعني البشرة ممتصة ال BB cream. حط تحت العين هيك، okay، واذا في مكان مثلا غطي، مثلا هون عندي كثير حلو و very glowy. هذا اهم شيء، انه يضل عاطينا هي النضارة الحلوة ومبين خفيف على البشرة، ما مبين انه كثير حاطين ميك اب، خصوصي for everyday makeup. يعني هذا الشيء مناسب ل everyday makeup. okay، حستعمل beauty blender كمان، بس بعد ما I blend بالفرشاية. بحب I blend بالفرشاية بالاول، بعدين بحب ادخل بال beauty blender. وارجع اعمل blend مشان لو في اي شيء زيادة يروح. okay، نفس الشيء هون، وندمج كل شيء بال beauty blender. ما فيني استغني عن ال beauty blender. I love brush technique وهيك، بس يمكن ما عم مشان ادمج كل شيء وكل شيء يتوحد يصير. يعني اللي انا بحب بهذا الموضوع انه التغطية مو كتير قوية، بس في bright وفي توحيد حلو بيصير، فانا هذا الشيء اللي عاجبني. okay، بعد ما عملنا، استنى، okay هدول كافيين لانه اللون غامق. هذا اللون اللي عم استعمله اسمه Toasted Teddy. بحاول ادمج بنفس القرنة.